السلام عليكم خوتي. عندنا هنايا 40 غرام ديال الشوفان. انا كانت عندي من الحبة الكاملة النوعية رقيقه. اللي ما عندوش الميزان يدير 4 المعلقات كبار. غادي نضيفو هنايا بالتنسام، ديروا اللي بغيتو. انا درت coriandre، هذا القزبور اليابس، غير شوية ديال الملحة، بيضة. والمقادير ان شاء الله كالعادة غنكتبها لكم في صندوق الوصف. وعندنا هنايا الاجبان، ديروا اللي بغيتو. انا عندي هنايا الياغورت اليوناني اللي غادي يسولني، هذا خديته من كوفلاند. غناخذ 30 غرام يعني معلقه. صافي هادشي اللي عندنا، وتقدروا ديروا اي اضافات اللي كتبغيو. وداك هذا الشوفان تقدروا تعوضوه بدقيق الشوفان الا بغيتو. صافي وكنخلطو تيكون هكا القوام. ولا شفتوه باقي جاري تقدروا تخليوه غير واحد 3-4 دقائق هكا، راكم عارفين الشوفان كيشرب، يعني غير باش يتجمع لكم. صافي وفي المقلاة هكا درت شوية ديال الزيت، وغادي نديروا الخبيزه ديالنا. ديروا شكل الحجم اللي بغيتو، مدورة او مربعه كما بغيتو. ودرت غير شوية ديال السمسم هكا من الفوق، تقدروا ديروا البودورشيه. وملي كتحسوا بها هكا طابت صافي كتقلبوها، راه ما كتشدش بزاف هكا الوقت. صافي حيدتها ودرتها وحده لبنتي. صافي انا غنصاوب معكم فطور. بالنسبة ليها درت لها هاد اللي غادي يسولني حتى هذا راه زوين، هذا ديال الدهن، ما فيه لا مواد حافظه لا حتى شي حاجة، كلشي طبيعي اللي فيه، غير بالحليب مصاوب. وكل اللي كيعرفني كان كيعجبني هذا ديال الماعز، حتى هو خديته من كاوفلاند. صافي غندير جوج طريفات لواحد، وغندير جوج شكيلات هكا باش يكون واحد غير الواحد يبدل شوية وصافي. ودرت هاد الجبن هذا شوية محبب، والاجبان ديروا اللي بغيتو. هادشي غير اقتراحات اخوتي. درت هكاك واحد، درت شوية الفرماج، درت تماك الخيار، ودرت هذا البيض، درت درت شوية l'avocat، و البيض درت له شوية هكا السمسم الاسود. صافي ودخلوا شوية شلاضه وشوية الفواكه، وكان هذا هو الفطور ديالنا او الاقتراح ديال الفطور ديالنا. بالنسبة للخص ديروا النوعية اللي بغيتو. درت تماك مطيشه، درت شوية ديال الخيار، الفجل، شوية الاجبان، الزيتون. بالنسبة la sauce نتاع شلاضه درت غير شوية الحامض، البزار، الملحة، ودرت شوية ديال الزيت البلدية. والفواكه ديروا هكا، دخلوا هكا شوية معكم هذا في الوجبة ديالكم. ايوا هي هذه خوتي، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة ديال الخبز اللي كانت سريعة وسهلة. وهاد الاقتراحات طلبتوها مني غادي نصاوبها لكم ان شاء الله، غنكثر لكم فيها وشي حاجة خفيفة، وكتبدلوا شوية وكتنوعوا شوية في الفطور ديالكم. ايوا هي هذه خوتي، خليتكم في راحة الله. ولا شفتوا la vidéo يستاهل like ما تنساونيش، وبالسلامه عليكم.